السلام عليكم. شكرا سيد الرئيس، زميلاتي العزيزات، السادة الصحفيين، الحضور الكريم. أنا سعيدة جدا وكي شرفني اليوم أنني نكون في هذا اللقاء اللي كتنظمه مؤسسة الفقيه التطواني، واللي عودتنا أنها تكون لنا فضاء للنقاش. وهذا اللقاء اللي كيجمع النساء بصمة المشهد السياسي والبرلماني والحقوقي بتجارب كبيرة، وسعيدة أيضا أنني نكون جزء من نقاش كيحط المرأة في وسط التحولات العميقة اللي كيعرفها المجتمع ديالنا. ونبغي هذه المناسبة أنني نعبر لزميلاتي العزيزات على التقدير الكبير الذي أكن لكل واحدة منكن، لأن كل واحدة فيكن نموذج للقوة، للقدرة على التغيير، للأمل اللي كتعطيه المرأة المغربية في الساحة العمومية. وحقيقة الموضوع اليوم وحنا في الأيام الأممية لمحاربة العنف ضد النساء، تنقول أن موضوع العنف ضد المرأة ماشي غير مشكل اجتماعي فقط منفصل بعيد، ولكن هو راه واحد المرآة اللي كتعكس لينا واللي كتورينا العلاقة ديال المجتمع بالمرأة، وذاك المسافة اللي باقية ما بين القانون اللي طور. لأنه احنا اليوم ما يمكنناش نهضروا على الترسانة القانونية، لأنه وصلنا بالنسبة للقانون لواحد الأشياء اللي كنا كنقلبوا عليها كحقوقيات، كنساء باغيين يفكوا هذا المشكل هذا ديال العنف، واللي حقيقة للأسف كيبين أنه باقي المسافة بعيدة جدا ما بين القانون وما بين الوعي والسلوك اللي ولينا كنشوفوه في المجتمع، واللي كيعكس داك الصورة وداك التصور القديم ديال المرأة. دابا اليوم العنف ما بقاش هذاك العنف اللي كنا كنعرفو حنا، اللي هو العنف الجسدي، الضرب وهذا. ولينا عندنا العنف بأشكال أخرى، العنف الاقتصادي، العنف النفسي، العنف الزوجي، العنف الرقمي، وما أدراك ما العنف الرقمي، واللي دابا صبح مهيمن للأسف، واللينا كنشوفوه في جميع الأشكال، في العائلة، في المجتمع، في الفيسبوك والإنستغرام اللي ولاو ساكنين معنا، ولاو جزء من المجتمع للأسف، واللي خاصنا نخدموا أكثر باش النص القانوني اللي عندنا دابا يتحول لممارسة، وهذا الشيء اللي خاصنا نخدموا عليه. وفي المقابل كنشوفوا أننا كنساء والحضور ديالنا، الحضور ديال المرأة اليوم داخل البرلمان ولا في الأحزاب ولا داخل المؤسسات، ولا عنصر أساسي في بناء شرعية جديدة لبلادنا. المرأة ملي كتدخل اليوم البرلمان كتحمل واحد المسؤولية حزبية، ماشي غير كتمثل واحد الفئة من المجتمع، ولكن كتجيب أسلوب فكري جديد لا بالنسبة للتفكير، وكتعطي واحد الحساسية أكبر للقضايا الاجتماعية والقدرة على الإنصات، وأيضا الفتح ديال النقاشات ما كتكونش غير نقاشات غير اللي دائما اللي كنا مولفين انها كتكون مطروحه، ولكن ولات كتخرج واحد الشق انساني واجتماعي، لان المراه الحمد لله عندها هذيك لا كاباسيتي انها تجمع ما بين كونها مثقفه، ما بين كونها ربة بنت، ما بين كونها انسانه كتخدم لا في الدار ولا في الزنقه، وداك الحس الانساني والاجتماعي والسياسي اللي عندها. دونك كيكون عندها هذيك القدره على الانصات والقدره على النقاش والقدره اللي مهمه، واللي شفناها كاملين في التجارب النسائيه اللي رفعت حقيقه من المستوى ديال النقاش ودفعات نحو حلول مبنيه على الانسانيه قبل من الصراع السياسي، وهذا نقطه مهمه.
ولكن هذا الحضور ديال النساء رغم الأهمية ديالو ما كيجيش بلا تحديات. حنا باقيين كنعيشوا في التحديات، باقيين كنعيشوا ان المرأة في السياسة كتلقى راسها قدام انتظارات مضاعفة، انها عليها واحد النظرة مراقبة، هي دائما تحت المجهر، واش غادي تنجح واش ما غاديش تنجح، كيفاش غادي تكون. وايضا كيكونوا عليها احكام مسبقة اللي كتحدد لها واحد السقف. وهذه للاسف انا منين خدينا الارضيه ديال هذا النقاش جاني انه باقي داك النظره الدونيه للمراه. فين وصلت المراه في السياسه، المراه السياسيه واش باقي عندها تطلعات، شنو زادت، شنو غدير، شنو لا. المراه الحمد لله اليوم برهنات، ماشي غير اليوم، من نضال على نهار اللي كانت ملي كنا في الاستعمار، والمرأة دائما عندها واحد الدور مهم. المرأة واخا ما كانتش كتخرج تحارب، ولكن كانت كتحارب الطرق ديالها. ومن بعد الاستقلال المرأة دائما من المناضلات الكبار، والمرأة دائما كانت خدامة وبقى خدامة، لا سياسيا ولا اجتماعيا. وهادشي ما خصناش، ما يمكنش اننا عاد نسولوا وعاد باقيين كنطرحوا الاسئله ديال النساء فين وصلوا ولا شنو غادي يديروا. بغينا ان هاد القضايا ديال المراه دابا تشاف بواحد الزاويه ابيض، ما نبقاوش منحصرين في هادشي. ويمكن نقولوا انها التجارب ورات ان المراه اللي تعطات لها الفرصه، وللاسف باقيين كنقولوها، قدرات انها ترجع الثقه السياسيه وكتخلي الخدمه العموميه مبنيه على الصدق، على الاجتهاد، على الرغبه الحقيقيه في التغيير. وهادو نقاط مهمه خصنا اليوم. وحقيقه اليوم اللي كاين واحد التحول وواحد السرعه ما بين الرقمنه، ما بين الذكاء الاصطناعي، ما بين الاقتصاد الاخضر، المراه المغربيه عندها كفاءه والجاهزيه انها تكون في مقدمه التحولات، وهذه حاجه مهمه. وهذا هاد المجالات كتعطى وكتحتاج واحد الرؤيه بعيده، والربط بين التكنولوجيا وبين القيم والقراءه ديال المستقبل، واللي ما كتغفلش الانسان، واللي هي قادره. شفناها عند بزاف ديال النساء، قدرات شفناها عند بزاف ديال النساء المغربيات وحاضره، وكاين امثله كثيره، وفي وسط من النقاش غادي نجبدوهم وغادي نطرقوا لهادشي. لهذا انا بالنسبه لي هذا النقاش حول وضع المراه ماشي نقاش ديكور، ولكن هو يمكننا نقولوا انه سؤال حول الطبيعه ديال السلطه في المغرب، وحول المستقبل اللي بغيناه لبلادنا، وحول الشرعيه السياسيه اللي خاصها تبنى على المشاركه الحقيقيه، وعلى قيم جديده اللي كتعيد ترتيب العلاقه ما بين المجتمع وما بين المؤسسات ديالو. واليوم الحضور ديال المرأة في الحياة السياسية ولا شرط من شروط بناء ثقة وعنصر أساسي باش نواجهوا التحديات ديال واحد العالم اللي ولا عالم سريع وعالم متقلب، وهو جزء أيضا طبيعي من مشروع مجتمع حداثي منصف وقوي. ويمكن نقول أن مشاركتي معكم اليوم هي أولا فرصة باش نسمعوا لبعضياتنا، وثانيا باش نأكدوا ان قضايا النساء ما يمكنش تقدم الا بتعاون الجميع، وتفتح النقاش واعاده التفكير في سياسات عموميه اللي كتحمي المراه وتمكنها وتضمن الحضور ديالها، وحضور خصو يكون امن قوي في كل المجالات. وشكرا لكم وشكرا. شكرا.